أهلا ومرحبا أصدقائنا الأعزاء وحلقة جديدة من برنامجكم براعم. مرحبا بكم يا أصدقائي الأعزاء، معكم صديقتكم نورة مهرية، وأيضا معكم محمد ومنجوز. صحيح. في هذه الحلقة يا منجوس سوف نتعلم الكثير من الأشياء معا مع أصدقائنا الأطفال من خلف الشاشة، أليس كذلك؟ نعم صحيح. جاهزين؟ نعم. الجميع جاهز؟ وأنتم أيضا يا أصدقائي جاهزين لحلقة اليوم؟ هذه الحلقة مميزة ورائعة بانتظاركم. هل الجميع جاهز؟ نعم. جاهزون. حسناً، هيا بنا في أول حلقة وفي أول فقرة سوف نتحدث عنها معاً في قصتنا قصة معاً. هيا بنا. كان يا مكان في سالف العصر والأوان، كان في إحدى الغابات الجميلة حيث تعيش أصدقاؤنا الحيوانات هناك. كان هناك ضفدع وأسد وفأر وأرنب وسلحفاة والكثير من الحيوانات، ولكن أبطال قصتنا لهذا اليوم هم السلحفاة والأرنب. هذه السلحفاة البطيئة جدا التي تمشي طويلا وطويلا بالساعات لتصل إلى نقطة قريبة. وأيضا هنا صديقنا الأرنب الذي هو سريع جدا ويمكنه أن يذهب إلى أي مكان في أي وقت يريد وبسرعة فائقة. هؤلاء الصديقين الذين كانا مختلفين تماما، أحدهم دائما ما كان يتنمر على الآخر ويضحك عنه ويسخر منه، ألا وهو الأرنب. حيث كان الأرنب يسخر دائما من صديقه السلحفاة ويخبره بأنه بطيء جدا، وأنه إذا أراد أن يذهب إلى أي مكان سوف يذهب ببطء شديد، وهو يمكنه أن يذهب ويعود عشرات المرات في ذات الوقت الذي يستغرقه السلحفاة. لم يكن يستمع السلحفاة لصديقه الأرنب أبدا، ولكن مرة بعد أخرى ويوما بعد آخر انزعج السلحفاة من تكرر تصرف الأرنب معه. وفي أحد الأيام حينما كان يسخر الأرنب أو يسخر منه، أخبره: ما رأيك أن نتحدى في سباق بيني وبينك ونرى من سوف يفوز؟ ضحك الأرنب بشدة على اقتراح هذه المسابقة. كيف لسلحفاة أن تفوز عني أنا الأرنب؟ كيف لأبطأ حيوان في الكرة الأرضية أن يفوز عن أسرع حيوان في الكرة الأرضية؟ كان هذا هو سؤال الأرنب الذي يخطر على باله، فوافق على الفور لأنه يعرف بأنه سوف يفوز. تكبر واغتر بنفسه جدا واتفق مع السلحفاة على أن يعمل مسابقة غدا على الساعة 8 صباحا مع حضور كل الحيوانات. أتت كل الحيوانات في الغابة لتشاهد السباق بين الأرنب والسلحفاة. بدأ السباق وانطلق الأرنب بسرعة، وبقيت السلحفاة تمشي ببطء وببطء وببطء. وحينما كان يجري الأرنب توقف قليلا وهو في الطريق، قال في نفسه: أكيد السلحفاة سوف تتأخر وأكيد سوف أجتازها، دعني أجلس تحت هذه الشجرة أستظل قليلا وارتاح قليلا ثم أكمل المسير، فمن هو المتسابق هو السلحفاة فأكيد لن يسبقني وسوف أجتازه. غفى ونام في نوم عميق. في تلك الوقت كانت السلحفاة تمشي وتمشي وتمشي، ثم وصلت إلى خط النهاية، وكانت الأرنب ينام وهو نائم. تخيلوا ذلك، ظل الأرنب نائما، اجتازته السلحفاة وفازت السلحفاة في المسابقة، والجميع صار يهلهل ويصفق السلحفاة كيف أن السلحفاة فازت في مسابقة السباق. حينما استيقظ الأرنب هيهات كان قد خسر السباق، ولم يكرر سخريته وتنمره من صديقه السلحفاة مجددا، واستحى من نفسه لأنه نام وترك السلحفاة تغلبه. وتوتة توتة خلصت الحتوتة. ما رأيكم؟ كانت جميلة. أعجبتكم القصة؟ نعم. ومفيدة صحيح. جميل. بماذا استفدتم من قصتنا لهذا اليوم؟ إنه لازم ما تتنمر على أي ناس.
وماذا أيضا؟ أحسن. كمان حتى لو هو كان بطيء أو سريع أو حتى يمكن ما يقدر يجري أو رجله تعور إنه ما يقدر يجري، لازم يعني ما تقول له أنت رجلك يعني ما أنت رجلك مرة تعورك، أنت ما تقدر تمشي حتى ما تقدر يعني تجري، يعني لازم ما لا يعني لازم ما تتكبر. أحسنت. علينا ألا نتكبر، وعلينا أن دائما نثق بقدراتنا وقدرات الآخرين، وألا نغتر بأنفسنا لدرجة أننا نصبح نتنمر على الآخرين ونظن نفسنا نحن الأفضل، أليس كذلك؟ نعم. أحسنت يا محمد. وماذا عنك يا منجوس؟ أظن أنه لكل مجتهد نصيب. أحسنت. اجتهد السلحفاة وواصل المسير حتى فاز. أحسنت. أما الإهمال فلم يجني إلا الحسرة والندم. صحيح. وعلينا دائما ألا نفشل وألا نتكاسل مثل ما فعل الأرنب، وألا نفشل أيضا ونحاول دائما ومرارا وتكرارا مثل ما فعل السلحفاة، على الرغم من أنه يعرف بأنه بطيء وأن الأرنب أسرع منه، إلا أنه واصل المسير في السباق في المسار ووصل إلى نقطة النهاية وكان هو الفائز، أليس كذلك؟ نعم. فالفوز لا يكون بعدد قدراتك أو بماذا تملك، الفوز يكون بعدد محاولاتك واجتهادك وتكرارك لكي تصل إلى الحل وإلى النهاية وتفوز، أليس كذلك؟ نعم. أحسنتم. هل لديكم أحد القصص في حياتكم أنتم أيضا يا أصدقائي ومنجوس ومحمد حصلت لكم مثلها مثل ما حصل للسلحفاة؟ هل تتذكرون ذلك؟ منجوس، هل لديك قصة حصلت لك في حياتك مثلا وكنت تكاد أن تخسر وتفشل لكنك أصررت على أن تواصل المسير؟ دعوني أذكركم بماذا حدث مع منجوس، أظنه لا يذكر أو هو يخجل قليلا أن يحكيها. في أحد الأيام منجوس أخبرني بأنه كان يريد أن يجلب معدلا مرتفعا في الدراسة من أجل أن يهديه أبوه هدية رائعة، وحينما كان يدرس ويجتهد ويحاول مرارا وتكرارا في أحد الأيام مل من الدراسة وتعب وقال خلاص أنا لا أريد تلك الهدية وأنا مستحيل أن أجلب تلك الهدية، ليس كذلك؟ أتذكر تلك القصة؟ نعم صحيح. تذكرتها. وماذا حدث بعدها؟ كان في البداية نسبتي ضعيفة جدا، وكان أبي وعدني بأنه سيحضر لي هدية، ثم قمت بالاجتهاد والمذاكرة طوال الليل، وفي النهاية بتوفيق الله وباجتهادي أحرزت درجة عالية. صحيح. ونلت الجائزة من والدي. أحسنت. وهل كان الأمر سهلا عليك يا منجوس طوال تلك الليالي التي كنت تدرسها أم كان الأمر صعبا قليلا؟ لا لم يكن سهلا، لأنني كان أصحابي يدعونني لعب المباريات والألعاب الإلكترونية، ولكنني كنت مصرا على أن أصل إلى ما أريد وأحرز درجة عالية. أحسنت. وماذا حدث فيما بعد؟ أخذت الدرجة العالية وذهبت مع والدك لتشتري الهدية التي وعدك بها، أليس كذلك؟ نعم صحيح. مبارك نجاحك وتفوقك، ومبارك هديتك التي فزتها مع والدك. ماذا عنك يا منجوس أو يا محمد؟ ماذا عنك يا محمد؟ الحين كنت مرة أنا كنت دائما كان في صاحبي دائما كان يطلبني أيوة نعود قليلا يا محمد. دائما كان يضربني وكمان كان يسبني. الحين أنا مللت، بعدين قلت لأبويا إنه في واحد مرة قاعد يسبني وقاعد يضربني. الحين أنا قلت لأبويا عادي تقول لهذاك الولد إنه أنا دائما قاعدين يتنمرون عليا. الحين أبويا أول ما سمع هذا الخبر طوالي راح عند الولد
بعدين أبويا قال للولد أنت ليش قاعد تضرب ابني؟ يعني هو إيش سوى لك لضربك؟ يعني قول لي. بعدين الولد قال هو ما سوى لي شيء بس دائما يضربني. الحين أبويا أصلا كان يعرف إنه يعني أنا أبدا ما أضرب أي ناس. لا. الحين بعدين قال أبي أنت ليش قاعد تكذب؟ أنا عارف ابني أصلا دائما يوم هو ينزل دائما أنا أكون وراه، ما يضرب أي أحد. بعدين أحسنت يا محمد، أحسنت. ولكن حتى التنمر ليس جيدا، صحيح يا أطفال؟ صحيح، ليس تصرفا جيدا أن نتنمر على أصدقائنا، لكننا علينا أن نثق بأنفسنا ونثق بمن حولنا ونخبر الكبار أيضا، ونجتهد دائما في دراستنا لكي ننجح ونتميز، ويجلب لنا والدنا هدايا مثل ما حدث مع منجوس. أليس كذلك أنت يا محمد؟ نعم. أحسنتم. إلى أين سوف ننتقل الآن؟ هل تدرون؟ أنا عارف. حسنا يا منجوس. إلى فقرة لنتعلم معا. أحسنت، لنتعلم معا، ولكن بعد هذا الفاصل، فابقوا معنا يا أصدقائي الأطفال. مرحبا بكم يا أصدقائنا مجددا، وعدنا إليكم بعد الفاصل في برنامجكم براعا. في هذه الحلقة المميزة تعلمنا الكثير من الأشياء قبل الحلقة وقبل الفاصل وأيضا سوف نتعلم الكثير من الأشياء بعد هذا الفاصل مع فقرتنا لنتعلم معا. هيا بنا لنتعلم معا. مرحبا بكم في هذه الفقرة لنتعلم معا، وهذه المرة سوف نتعلم شيئا جديدا نحتاج فيه إلى أوراق رسم. سوف نرسم شيئا مميزا. في عز هذا الحرارة وفي فصل الصيف نحتاج إلى شيء يبردنا أحيانا وأيضا نتسلى به، وهو الآيس كريم، وهذا ما سوف نرسمه لهذا اليوم. أنتم متشوقون؟ نعم. ماذا عنكم يا أصدقائي؟ عليكم أن تجهزوا ورقة وأقلام، مسطرة أيضا، وألوان، ومنها قد نحتاج إليها مع مبرات. حسنا، أنتم جاهزون؟ نعم. جميعا جاهزون؟ نعم. هل تريد أن ترسم آيس كريم يا محمد؟ نعم. ماذا عنك يا منجوس؟ أنا أريد أن آكل فقط آيس كريم. حسنا، سوف نرسم آيس كريم. هيا بنا. أولا سوف نحتاج إلى أقلام مثل ما أخبرتكم. تفضل يا محمد إلى القلم كي نرسم. أولا نأخذ مسطرة أو حتى باليد مثل ما تشاءون. لنفترض أننا نريد أن نرسم بالمسطرة، سوف نجعل هكذا خطا هكذا، تمام، خطا في نصف الورقة مثل ما أنا رسمت خط، ثم نحاول أن نجعل الآيس كريم هنا أيضا فيه خط آخر هكذا قليلا لكن ليس طويلا جدا، الخط الثاني، لأنه سوف يكون هناك منحنى، سوف نرسم منحنى، تمام، هكذا. نحاول أن نجعله متساويا مع نفس الخط. حسنا، ماذا سوف نفعل؟ سوف نحاول أن نرسم أيضا رجل الآيس كريم بهذه الطريقة. وهكذا رسمنا الشكل الأساسي للآيس كريم خاص بنا. نحاول أن نرسم كأن هناك شوكولاتة وأشياء عليه، مثل ماذا تكون هكذا مثلا، ثم هكذا شكلها، تمام، نصف دائرة صغيرة. انظروا الجميع يشاهد. حسنا، نحاول أن نرسم نصف دائرة ونصف دائرة أخرى هكذا. جميلة، أليس كذلك؟ أنا متشوقة لأرى الآيس كريم الخاص بكم. ثم نحاول أيضا أن نرسم الآيس كريم عين مثل ما الذي رسمته الآن. نرسم أيضا فم. ننظر إلى الآيس كريم الخاص بي.
الآن أحتاج فقط إلى تلوينه. رسمت عينا وفما وآيس كريم. حان وقت التلوين. خذوا الألوان التي تريدونها كي تلونوا بها الآيس كريم الخاص بكم. قد رسمت آيس كريما مختلفا. جميل. قد أبدع محمد. حسنا، سوف نشاهد معا حينما ينتهي محمد من رسم الآيس كريم. نأخذ الألوان، مثلا أريد أن أجعل لون الأزرق هنا. سألون الآن على آيس كريم الخاص بي، سيأخذ بعضا من الوقت. منجوس، هل لديك أغنية أو شيء ما تريد أن تسمعنا إياه؟ نعم، هنالك نشيد. تفضل. رددوا معي يا أطفال. هل سمعتم بنشيد بسم الله؟ صحيح. بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله، أحلى كلام تعلمنا. قبل ما نأكل قبل ما نشرب لازم كلمة بسم الله. بسم الله بسم الله. قبل ما نقرأ قبل ما نكتب لازم كلمة بسم الله. بسم الله بسم الله. قبل ما نلعب قبل ما نجري لازم كلمة بسم الله. بسم الله بسم الله، أحلى كلام تعلمناه. ايه برافو، أحسنت يا منجوس، ما شاء الله صوتك جميل. هل هي جيدة؟ الأغنية ما شاء الله جميلة جدا. شكرا. بسم الله. أحسنت. علينا نقول دائما بسم الله قبل كل شيء. نعم بالتأكيد. الأطفال الشاطرين المميزين يقولونها دائما، تدري؟ صحيح. لابد من قولها قبل القيام بأي شيء. صحيح. أنا بهذه الطريقة ألون الآيس كريم الخاص بي. تفضل الألوان يا محمد. محمد رسم آيس كريما مميزا. علينا أن نراه في نهاية الرسمة. هكذا أكون قد لونت الجزء السفلي من الآيس كريم. انظروا، رائع. كذلك علي أن ألونه بلون مختلف ومغاير. أريد لونا مثل الأخضر. دعوني أخذ لونا أخضر لألون به هذا الجزء الكبير هنا. هذاك شيء آخر تخبرون به يا منجوس؟ نعم. الألوان. ماذا؟ أو الأقلام. تفضل. لدي نشيد بسيط عن الأقلام. تفضل، أخبرنا عنه. حسنا. قلم أزرق يرسم زورق، وسماء بها شمس تشرق. قلم الأحمر أخذ المنظر، لون كل الورد الأحمر. قلم الأصفر نظر وفكر، أين مكان اللون الأصفر؟ ما رأيكم؟ جميلة، رائع، أحسنت. برافو يا منجوس، برافو، أبدعت. شكرا جزيلا. لا، أحسنت والله، برافو. أنا أرسم في الآيس كريم لونه أخضر وأزرق. هل تحب الآيس كريم بلونه أخضر؟ أخبرني منجوس. أخضر؟ نعم. ولونه أزرق. أجل، أزرق أحبه. والأخضر؟ يعني ليس كثيرا؟ ليس كثيرا، ليس كالأزرق. ماذا عنك يا محمد؟ ما هي الألوان التي تحبها في الآيس كريم يا محمد؟ اللون البنفسجي والبرتقال وكمان البني والأصفر. جميل. وهل ستلون الآيس كريم الخاص بك بهذه الألوان اليوم؟ نعم. أحسنت، رائع. دعنا نرى ماذا رسمت إذن. انظروا إلى لون الآيس كريم الخاص بي، لونه أخضر وأزرق. لونوه مثل ما تحبون يا أصدقاء. تمام. أنا قرب أنتهي يا محمد، ماذا عنك؟
أنا كمان. أنا بقية ما هي الألوان التي اخترتها يا محمد؟ الأصفر أصفر؟ والبنفسجي نعم. وكمان البني. جميل. جميل. ماذا عنكم يا أطفال؟ ما هي الألوان التي اخترتموها؟ أنا اخترت بعض من الألوان الجميلة جدا مثل أصدقائي الذين يشاهدونني الآن. لم يتبقى الكثير وأنهي رسمتي. ماذا عنكم يا أصدقائي الأطفال؟ هل أنهيتم الرسمة؟ حسناً. 1 2 3 قد انتهيت. تتا. انظروا إلى رسمتي. رأيتم آيس كريم الخاص بي؟ هل هو جميل؟ دعنا نشاهده على هذه الكاميرا. انظروا إلى الآيس كريم الخاص بي. انظروا لونه أخضر، فيه عينان وفم ووجنتان وفمه هنا أيضا اللون الآخر من الآيس كريم وعود الآيس كريم. وبهذا أكون قد أنهيت رسمتي خاصة بالآيس كريم، ولكن محمد لا يزال يرسم في الآيس كريم الخاص به. هل يمكن أن نرى أم ليس بعد؟ ليش؟ لم يتبقى الكثير من الوقت فسوف نودع أصدقائنا الأطفال. دعنا نرى قليلا من رسمتك حتى لم تنهيها بعد. دعنا نرى. انظروا إلى الآيس كريم الخاص بمحمد. لم ينهيه بعد لكنه جميل جدا، فيه لون الأصفر وأيضا هنا الشكل المخروطي أو المثلث الذي هو مثل البسكوت. صحيح؟ كان يريد أن يلونه ولكن لم يتبقى الكثير من الوقت، سوف يكمل تلوينه أكيد. فإذا انتهت حلقتنا لهذا اليوم يا أصدقائي الأطفال، وجدا سعيدة بكم وجدا ممتنة لوجودكم. أريد أن أرى إبداعاتكم، أريد أن أرى الآيس كريم الذي رسمتموه. أرسلوه لنا عبر الواتساب في القناة. حسنا، تشوقون؟ الجميع متشوق أن يرى إبداعات أصدقائنا؟ نعم نعم، بانتظارهم. طبعا بالأكيد، نحن بانتظار إبداعاتكم. راسلونا على الواتساب صورة واسمكم لكي نراها ونتعرف عليكم. حسنا، هيا بنا إلى اللقاء. نلتقي إياكم في حلقة قادمة. إلى اللقاء. إلى اللقاء.